قلت لكم بفيديو قبل الفرن منزوع، فحسبت محله فاضي. هيدي أول أكلة بعملها لحتى أجرب الفرن. حطيت mashed potato، سلقت بطاطا، بعدين زدت لها شوية حليب وملح. من فوق رح احط لحمة مفرومة قليتها مع بصل وفليفلة خضراء و orange وشوية ذرة. حط لها الموتزاريلا، أنا كتير بحب كتر موتزاريلا. هيدا كيس جديد كمان موتزاريلا. المغتربين اللي عايشين برا لبنان خبروني إذا في plan إنكم تنزلوا، بالنسبة لنا أكيد. هلأ رح دخلها على فرن محمى من قبل من فوق ومن تحت على حرارة 200، وقد إيه بتاخد وقت برجع بخبركم. أخذت تقريبا ربع ساعة. هلأ حدوقها. ما شاء الله كتير طيبة. أنا مجربتها قبل بمرة بالدجاج كمان طلعت طيبة، بس بلحمة صراحة حبيتها أكتر. شي كتير طيب.